السلام عليكم اخواني متابعين منوعات الفتلاوي. طبعا اخواني اليوم عندنا شرح على برنامج ويز اللي هو برنامج خرائط وحركة مرور واكثر، برنامج تحديد المسار. هسه حاليا طبعا على المتجر نزلنا البرنامج هذا قدامكم جاي ينزل. طبعا اخوان هذا البرنامج بس تحدده اول بداية على النت، تحدد المسار على النت قبل الدور بدون نت يشتغل عندك، مو مثل البرنامج الرئيسي اللي بالجهاز ذاك الا نت وياك مستمر. هسه نزل عندنا البرنامج. هسه نجي على فتح البرنامج. اخوان هذا البرنامج قدامكم متابعة اثناء استخدام التطبيق. طبعا هنا يقول لك الى اين ابدأ تسجيل الدخول، هل تريد السماح للتطبيق؟ نعم اعطيه. طبعا تسجيل باستخدام جوجل او تسجيل على رقم هاتف تعطيهن بلا. هسه عندنا البحث هنا على سبيل المثال النجف نعطيه، بما احنا دولة عربية بالعراق هاي النجف كتبنا نعطيها بحث. هسه عندك هنا راح يحدد لك عرض المسار، تنقر على عرض المسار حدد لك المسار. طبعا اخوان هو هذا اللي جاي يحكي لك عليه، من يحدد لك المسار. هسه الدور على النت حددت، اريد اطلع من النت ماكو مشكلة، يبقى على تحديد المسار ويمشي وياك ويحكي لك بالعربي. هسه شلون راح اعلمكم شلون تسوي يحكي بالعربي. هسه عندنا راح اعلمك شلون يحكي بالعربي البرنامج. هنا عندك هذين النقاط الثلاثة اللي بالصفحة، الشخوط الثلاثة تنقر عليهن طلع عندك خطط المشروع او البريد او الاعدادات. دق على الاعدادات. هنا عندك عام، عرض الخريطة، اصوات. ندخل على اصوات، هاي قدامك الاصوات. هذا مكتوب صوت ويز، صوت البرنامج. طبعا هاي هسه كلها بالانجليزي، هاي الدول كل دولة واللغة مالتها. احنا هسه بما انه دولة عربية نمشي للغة العربية. تصعد لفوق، هاي عندنا ثلاث لغات عربية. العربية فاطمة، اسماء الشوارع تتضمن اسماء الشوارع. العربية احمد، العربية لينا. انا اختاريت فاطمة. هسه عندنا اختارينا الصوت، نرجع نطلع منه. عندنا هنا القيادة الى هناك تنقر عليها. عندك هاي كلمة انطلق الآن، تنتظرها لمن يخلص هذا الشريط. هسه اللي قدامك، اللي قدامك الشريط انتهى، هسه الدور تنقر عليها انطلق. هاي حدد لك المسار اخوان، يعطيك شقد الوقت، 45 كيلو، عندك 56 دقيقة، وعندك سرعة السيارة هاي المكتوبة صفر قبالها، هاي سرعة السيارة. يعني برنامج كلش حلو وإن شاء الله تستفادون من عنده. وإذا عجبك الشرح وعجبك البرنامج لا تبخل علينا بالاشتراك بالقناة والإعجاب بالمقطع. مع تحيات أخوكم وخادمكم أمجد الفتلاوي، تحياتي للجميع.